مرحبا متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير حبايب قلبي. اليوم رجعت وياكم فصال عادي، بس شغله بالصدر لاستيكة بنات. هسه راح اوضحها لكم. طبعا هنا القياسات انا ناطيتكم اياهم العادي، بس همين راح اعطيكم اياها بالاشبار. هنا عندي بنات شبر، يعني تقريبا 20 سنتي. انا مخططتها. هسه راح اخذ 4 سنتيم، يعني عندي انا اربع اصابع هسه للحفرة الرقبة بنات. حفرة الرقبة الأمامية والخلفية نفس القص. عندي هنا شبر، ناخذ الحفرة الأبط وآخذ خمس أصابع أو أربعة، أنا راح آخذها خمسة لحد هنا. عندي هاي خمسة، زين. شبر هذا من هنا لهنا شبر، وهنا عندي خمس أصابع الحفرة الأبط. أنزل النزال الخصر بنات فتر من هاي النقطة اللي هاي النقطة راح أسويها لك. هذا من هنا لهنا هذا خصر راح يبتعد. زين بنات، فتر ناخذ. هنا عندي الردن، ناخذ أول ما نبلش بالطول، طول الردن شبر، شبرين، ثلاثة. شوفوا بنات، أنا وأنا مخططة انطيته صبع زيادة. عندي كفة، عندي همين خيط، أعطيه صبع زيادة. هنا عندي طول الردن ثلاث أشبار. عندي حفرة الردن، حفرة الردن شبر، هذا الشبر، شوفوا هذا الشبر، وهاي الخمسة الأصابع إذا واضحة. هسه لما نجي أخطط أبلش منه، مو منه بالبداية. بس مبينة عندكم بنات؟ مبينة واضح كلش. يعني شو اسوي لكم؟ شيء اسود على مود اوضحها لكم. هنا عندي الركن باعو مالت الردن، راح احفرها، ما احفرها من الركن هذا، لا، ابدي منها من نص تقريبا، احد شبر، هذا الشبر عندي، ابدي تقريبا نص الشبر وابدي اقصه بنات. هاي تقويسة الردن، تردينها ضيقة يعني بوري تخصرين بعد من عندها، بس هنا ما رادوها يعني تخصيرة بيها، رادوا عريض. هنا بنات فتر، هذا المعصم، المعصم مالته مالت الردن ناخذه فتر، هذا الفتر عندي. زين بنات، هسه واضحة ان شاء الله. هسه نبلش بالقص. اول ما نقص شنو نقص؟ نقص حفرة الرقبة. بسم الله الرحمن الرحيم، سمي بسم الله ونقص. عندي هنا حفرة الأبط، شوفوا اذا ملاحظين انتو انا ما اقصن على الخط، انطي شوية زيادة. هاي شنو؟ الحفرة الأبط، وابدي اخصر. هسه انتي من يمك تخصري، هي ما دام لاستيكة بنات نعطيها احنا شوية زيادة. هذا الزيادة شوفوا هذا راح يفيدني بالخرطة مالت، نعطيها زيادة لان هي لاستيكة فتحتاج شوية فيها مجال. هنا نبدي نقص لحد ما نوصل لنهاية القماش. زين بنات، هنا عندي الردن، ردن راح ابلش بيه. عندي هنا ردن مفتوح وردن مسدود. دائما بنات الطن عرض. بس هذا كله زيادة عندي. هذا شنو؟ المعصم مالت الردن ناخذه. هذا الردن، هسه هذا الردن طويل عندي انا، المعصم فتر كلش كافي حسب القياس اللي رادوه بنات. هنا راح ابدي اقص انا هسه الزايد، بس على مود اوضح لكم اللاستيكة بنات. شوف هسه ابدي افصل وحدة عن الثانية. الظهر ما نجي سحنه. شوف. فوق، ما ندش الظهر، نخلي بس الامامي. عندي اقصه من هنا لهنا تقريب فتر، لان عندي حفرة الرقبة من الصدر، الحفرة مالت الصدر بنات. هنا رادوها خرطة، والكتف يعني يختلف عنه شوي. هنا القصة مالته بنات، من هنا لهنا اخذ فتر وابدي اقص. انا ايش راح اسوي؟ راح اعطيها شوية زيادة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا شوفوا هذا بنات، هذا الصدر فصلت عن البدن، يعني هنا راد خرطة مال لاستيكة، وهذا من هنا لهنا الحفرة اللي اخذناها مالت الرقبة. نبلش نقصها عدل، ما بيها عوارض، نقصها عدل حتى بعدين اجي اغلفها. هسه راح اوضحها لكم عدل. نجي نفتح البدن هيجي، نفتحها لكم. هذا البدن بنات، شيلوا الردن، هسه احنا ما نحتاجه، بس شغلنا هنا بالبدن، بس على مود الخرطة مالت اللاستيكة رادوها بنات. هنا عندي الخرطة مال اللاستيكة راح تصير نلمها، وهذا الكتف عندي راح يبدي واحد هنا وواحد هنا، راح اغلفها طبعا بشريط ناعم. هنا رادوا خرطة بالصدر. إذا هسه واضحة عندكم بنات، هذا الموديل اللي رادوه وطلبتوه من عندي، إن شاء الله واضح وماكو أي صعوبة بيه. تحياتي للجميع، إن شاء الله أكمل خياط وتشوفون.